هذا الشجيع الكفو راجل المهمات، خالد وخالد للثقايل جملها، حلل عقدة الأمور العسرات، منصر رجال اللي تزايد زملها، فزعة سجين صكها الوقت صكات، سجانها البيبان دونه قفلها، اللي انت خايب مناحي سلامات، يسلم من هموم الحياة وعملها، لا وانها تحسب من المستحيلات، عند العطاوي بعد ربي حللها، عند العطاوي بعد ربي حللها. من هاجس له البيوت الجزيلات، ينقل بيوت اللي لها الناس والها، يطرب لمدح الرجل لا صار بالذات، شيخ صعيبة المراجل كفلها، مثل الشجيع الكاف ورجل المهمات، خالد وخالد للثقايل جملها، حلال عقدات الامور العسيرات، منصر رجال اللي تزايد زمنها، فزعة سجين صكها الوقت صكات، سجانها البيبان دونه قفلها، اللي انت خايب مناحي سلامات، يسلم من هموم الحياة وعملها، يسلم من هموم الحياة وعملها، لو انها تحسب من المستحيلات، عند العطاوي بعد ربي حللها، هذا تجي لسبق الخيل مهدات، لما تحمل القبيلة عدلها، ملفى شيوخ العرب في كل الاوقات، هذيك ينحرها وهذي عقلها، ترفع لها البيضاء بروس الطويلات، ومية نعم تدبل ويدبل دبلها، ولد وسيع العرف زبن الونيات، مناحيا لكل طالة دهلها، ذخر ثمر قدوة قدات القدوات، اللي تعلق فيه ربعه هملها، اللي تعلق فيه ربعه هملها، اللي تنومس به زحول العميرات، ربع على العايل تزايد جهلها، قدامهم لجموع على عدات شتات، لاصحابهم مثل المزون وهللها، هل سمعة مثل النجوم المطلات، هل هيبة تشمخ بعالي جبلها، حتى جبال طويق ولا السروات، عن ذي عطية يا عم القلب سلها، تبى تقول اهل الخيول المغيرات، اللي ترد البل عليها لهلها، هل جوخة تلبس ومنساف وسلات، قبيلة تدرى القبايل زعلها، قبيلة تدرى القبايل زعلها، ستر البنية المترفات الستيرات، يضرب على رمز البطولة مثلها، قلته عن زحول الشيابين بأبيات، أهل البيوت مزبنات من دخلها، وإن جا نهار البرا فيه ردات، تبيع الأنفس دون أهلها وبلها، ولقيتها دور وراها جزوات، هجوسي المدح العمارات والها.